الماسك في وجهك اليوم تنوضي ديري هذا الماسك، يبيض لك وينظف لك البشرة تاعك. هذا ال masque vraiment بزاف هايل، البديل تاع تنظيف العميق للبشره، وبمكونات بزاف سهلين كاينين في كل دار. طبقية معايا، على بالي اللي تشوفك نهار العيد كامل تسقسيك واش درتي في وجهك. يبيض ويرطب وينظف البشره. جيبي لي ال bol اللي نحطوا فيه الوصفات كما العاده، وحطي لي مغرفه نتاع حليب بودره. الحليب البودره شوفوا يبيض، يصفي، ينقي البشره، vraiment بزاف هايل. وزيدي عليه لاتاي، لاتاي مضاد للاكسده الرائع للبشره. شوفوا ينظف لك البشرة نتاعك بعمق. على جال هذا قلت لك بديل لتنظيف العميق. وروحي جيبي لي الياغورت الطبيعي. الياغورت الطبيعي مبيض، مرطب، و en même temps ينظف لك البشرة ديالك. نحطوا مغرفه هكا على الخليط ديالنا ونخلطوا المزيج ديالنا. هذا ثلاث مكونات vraiment معجزه للبشره، وهذا الماسك يوالم جميع انواع البشره. تفوتي تغسلي وجهك، بعدها طبقي هذا الماسك، تخليه نص ساعة ورجعي لي الخبر كي تغسلي وجهك. vraiment masque بزاف هايل، راح تشوفي تبييض، تشوفي ترطيب، وتشوفي تنوير، وتشوفي كل حاجة شابه في وجهك. طبقية اليوم وغدوه ان شاء الله، ونهار العيد كامل راح يسقسوك واش درتي. بصحتك.